السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بحضراتكم وحلقة جديدة من حلقات علوم المحاسبة. النهاردة الحلقة رقم 38 من حلقات علوم المحاسبة. النهاردة هنتناول المعيار الثاني من معايير المحاسبة الدولية. المعيار اسمه اضمحلال الأصول الثابتة أو impairment of assets. الحقيقة المعيار مهم جدا وكل محاسب بيحتاجه جدا في الشغل بتاعه. المعيار ده يا جماعة المعيار الانترناشونال اكاونتنج ستاندرد نمبر 36، المعيار الدولي رقم 36 اللي هو الاي اي اس نمبر 36، او المعيار المصري اللي هو اي اي اس نمبر 31. المعيار ال 36 او المعيار رقم 31 المصري او ال 36 الدولي معيار اضمحلال الاصول الثابته. الحقيقه يا جماعه ان المعيار ده بيهدف الى ان طبعا اضمحلال الاصول الى ان التاكد من ان اصول الشركه لا تظهر في القوائم الماليه بقيمه اكبر من قيمتها القابله للاسترداد. Objective of the standard يعني الهدف من المعيار. The objective of the impairment of assets standard يعني الهدف من معيار اضمحلال الأصول هو is to ensure that company assets are not carried in the financial statements at amount greater than their recoverable amount. يعني بيهدف معيار اضمحلال الأصول إلى التأكد من أن أصول الشركة لا تظهر في القوائم المالية بقيمة أكبر من قيمتها القابلة للاسترداد. حد هيسألني يقول لي يعني إيه القيمة القابلة للاسترداد؟ الحقيقة يا جماعة القيمة القابلة للاسترداد هي أعلى مبلغ يمكن للشركة أن تستفيد به من الأصل، إما عن طريق بيع الأصل اليوم، إما عن طريق بيع الأصل اليوم والحصول على ثمنه بعد خصم تكاليف البيع، أو الاحتفاظ بالأصل والاستفادة من الإيرادات أو التدفقات النقدية التي ستحققها أو التي سيحققها الأصل في المستقبل. يبقى القيمة الاستردادية دي معناها أو القيمة القابلة للاسترداد المبلغ اللي يمكن للشركة انها تستفيد بيه من الاصل. لو بعت الاصل النهارده تقدر تجيب الثمن قد ايه الثمن بتاعه بعد خصم تكاليف البيع. دي نمرة واحد. او لو هي حبت تحتفظ بالاصل والاستفادة من ايراداته او تدفقاته النقدية اللي هيحققها لها في المستقبل. هي دي القيمة القابلة للاسترداد. حاجتين، اما اللي هي تستفيد من الاصل من طريق بيعه اليوم وتستفيد بثمنه بعد خصم تكاليف البيع، او ان هي تحتفظ بالاصل وطبعا سيحقق لها الايرادات او التدفقات النقديه التي سوف يحققها هذا الاصل للمنشاه في المستقبل. هي دي تبقى القيمه القابله للاسترداد. What is impairment؟ طب ايه المقصود بالاضمحلال؟ impairment occurs يحدث الإضمحلال when the carrying amount of an asset exceeds its recoverable amount. When the carrying amount of an asset exceeds its recoverable amount. يحدث الإضمحلال عندما تكون القيمة الدفترية للأصل أكبر من القيمة القابلة للاسترداد. في هذه الحالة يجب على الشركة الاعتراف بخسارة الإضمحلال. لما تكون القيمة الدفترية أكبر من القيمة القابلة للاسترداد اللي احنا لسه قايلين عليها دلوقتي، يبقى في هذه الحالة يجب على الشركة الاعتراف بخسارة الإضمحلال. يبقى when the carrying amount of an asset exceeds its recoverable amount يعني معناها القيمة القابلة للاسترداد. In this case the company must recognize an impairment loss. إذا كانت القيمة الدفترية للأصل أكبر من القيمة القابلة للاسترداد، في هذه الحالة يجب على الشركة الاعتراف بخسارة الإضمحلال.
هنا بيعرف لك القيمة القابلة للاسترداد مرة أخرى اللي احنا كنا تعرضنا لها وعرفناها في أول المحاضرة. المعيار بيعرفها لك مرة تانية. بيقول لك ايه هي ال recoverable amount. ال recoverable amount is the higher of an asset's fair value, ال higher of an asset's fair value and its value in use. يعني القيمة القابلة للاسترداد هي الأعلى بين القيمة العادلة للأصل بعد خصم تكاليف البيع وقيمته الاستخدامية. مين الأكبر؟ قيمته لو المنشأة ما باعتوش واستخدمته، الإيراد اللي هيجيبوا لها أو التدفقات النقدية اللي هيحققها في المستقبل للمنشأة، ولا لو المنشأة باعته دلوقتي اليوم وبعد خصم ثمنه دلوقتي بعد خصم تكاليف البيع. مثال على كده ان لو الشركة كان عندها ونش مسجل في الدفاتر، هنا المحاسب بيسأل سؤال واحد: الونش ده احسن للشركة انها تستمر في تشغيله ولا ان الشركة تبيعه؟ هنا بقى يبقى في فكرتين بتبقى موجودة هنا. طبعا الفكرتين اللي احنا قلنا عليهم بيبقى من هنا بتولد الفكرتين. الفكرة الأولى اللي هي القيمة العادلة، وهو طبعا السعر الذي يمكن أن تبيع به الشركة الأصل اليوم في السوق بين طرفين لديهما المعرفة والرغبة في البيع والشراء. يعني مثال: الونش يمكن بيعه اليوم مثلا بمبلغ 12 مليون جنيه النهاردة، لكن لو تم بيعه سيكلف الشركة 200 ألف جنيه مصاريف سمسرة. ادي مصاريف البيع اهي، 200 ألف جنيه مصاريف السمسرة، 300 ألف جنيه مصاريف النقل. يبقى إذن القيمة العادلة بعد خصم تكاليف البيع، احنا هنبيعه الونش ب 12 مليون جنيه زي ما قلنا، هنخصم منه مصاريف البيع اللي هي مصاريف السمسرة 200 ألف جنيه ومصاريف النقل اللي هي 300 ألف جنيه. يبقى 12 مليون ناقص 500 ألف جنيه يدينا في الآخر المبلغ 11.5 مليون جنيه. يبقى 11.5 مليون جنيه هي دي بنسميها القيمة العادلة. تمام يا جماعة؟ القيمة العادلة هي دي اسمها الفير فاليو. تمام يا جماعة؟ الفير فاليو بنشوف مين الأكبر، الفير فاليو بتاعت الأسيت ولا الفاليو ان يوز اللي هي القيمة الاستخدامية للأصل. لو المنشأة استمرت في عدم بيع الأصل واستمرت في استخدام الأصل، المنافع اللي هتعود على المنشأة من هذا الأصل في المستقبل. ضربت لحضراتكم مثل اهو، لو طبعا للقيمة العادلة. طبعا نيجي نشوف بقى طبعا يبقى الفكرة الأولى اللي احنا قلنا عليها دي القيمة العادلة، وضربت لحضراتكم مثل على القيمة العادلة وشفنا ازاي تولدت القيمة العادلة. طبعا بعد ما خصمنا مصاريف البيع من ثمن البيع. يبقى دلوقتي الونش موجود، المحاسب بيقول طب احسن للشركة ان هي طبعا تبيعه النهارده ولا ان هي تفضل شغالاه ومستخدماه. طبعا اولا شفنا القيمة العادلة ان هي لو باعته النهارده ب 12 مليون هيكلفها مصاريف بيع ب 500 ألف، يعني الشركة هتكسب 11.5 مليون. طب لو الشركة ما باعتهوش وفضلت مستخدماه، ثانيا قيمته الاستخدامية هي قيمة المنافع أو التدفقات التي سيحققها الأصل إذا احتفظت به الشركة واستمرت في استخدامه. مثلا يعني هقول لحضرتك مثلا لو بدل من بيع الونش، الشركة هتستمر في استخدام الونش في الشحن والتفريغ البضائع، ومن المتوقع أن يحقق للشركة أرباحا أو تدفقات نقدية مستقبلية تعادل 14 مليون جنيه خلال عمره المتبقي. لا، يبقى في الحالة دي هيبقى القيمة الاستخدامية عندنا بقت ب 14 مليون جنيه. يبقى في الحالة التانية لو الشركة قررت ان هي
تستخدمه وما تبيعهوش، القيمة الاستخدامية لهذا الأصل هتكون بتساوي 14 مليون جنيه. يبقى دلوقتي عندنا حاجتين اهو قدام الشركة، بقى في بديلين قدام المحاسب اهو، بقى في بديلين. اللي كان بيسأل السؤالين الشركة تبيعه أحسن لها ولا طبعا إن هي تستمر في تشغيله واستخدامه. طبعا القيمة العادلة كانت ب11.5 مليون. أما لو الشركة استمرت في استخدام هذا الأصل في الحالة دي هنبص نلاقي إن قيمته الاستخدامية بتساوي 14 مليون جنيه. يبقى في الحالة دي اللي يمكن للشركة أن تحدد القيمة القابلة للاسترداد. يبقى القيمة العادلة كانت ب11.5 مليون جنيه، والقيمة الاستخدامية كانت ب14 مليون جنيه. ده لو الشركة فضلت مستخدمة الأصل. يبقى إذن الأفضل للشركة في هذه الحالة أن تكون القيمة القابلة للاسترداد اللي هي 14 مليون جنيه، لأن هي القيمة الأعلى أو القيمة الأكبر. يبقى الأفضل للشركة أن هي تستمر في تشغيل هذا الأصل ولا تبيعه. تمام يا جماعة؟ وضحت الفكرة كده؟ Indicators of impairment، مؤشرات للشركة بتدل على وجود اضمحلال لهذا الأصل. يبقى في مؤشرات كده بتقول للشركة خلي بالك الأصل ده بقى في مؤشرات تقول إن الأصل بيتعرض للإضمحلال، قيمته الدفترية أقل من قيمته القابلة للاسترداد. ففي مؤشرات كده بتبان للمحاسب أو للشركة عشان الشركة تاخد بالها إن الأصل ده بقى معرض للإضمحلال. نيجي نشوف ايه هي المؤشرات او ايه اللي بيقول عليه المعيار. indicators of impairment هي مؤشرات اضمحلال الاصل الثابت. a company should evaluate او assesses يعني evaluate. يجب على الشركة at each reporting date، يجب على الشركة في نهاية كل فترة مالية تقييم ما إذا كانت هناك مؤشرات تدل على وجود اضمحلال للأصل. A company should evaluate at each reporting date. يجب على الشركة في كل نهاية فترة مالية محاسبية تقييم whether there are indicators that an asset may be impaired. يبقى يجب على الشركة في نهاية كل فترة مالية تقييم ما إذا كانت هناك مؤشرات تدل على وجود اضمحلال للأصل الثابت. يبقى في نهاية كل فترة مالية محاسبية يجب على الشركة طبعا تقييم المؤشرات اللي بتدل على وجود اضمحلال للأصل الثابت. يبقى company should evaluate at each reporting date، يعني الشركة يجب عليها ان هي تقيم طبعا في كل فترة مالية whether there are indicators اذا كان في مؤشرات او محددات او مؤشرات that an asset may be impaired، مؤشرات تدل على اضمحلال هذا الاصل الثابت. examples include يعني معناها هذه الامثلة على المؤشرات دي. نيجي نشوف مع بعض أهم المؤشرات على تقادم الأصل الثابت أو اضمحلال الأصل الثابت. اضمحلال الأصل الثابت، مؤشرات اضمحلال الأصل الثابت. physical damage أول مؤشر physical damage، تلف الأصل الثابت. يبقى physical damage اللي هو تلف الأصل الثابت. يبقى physical damage اللي هو تلف الأصل الثابت. الحاجة التانية أو المؤشر التاني على اضمحلال الأصل الثابت اللي هو الأوبسولوسين. أوبسولوسين ده معناه يا جماعة تقادم الأصل الثابت، تقادم عمر الأصل الثابت طبعا بعد مرور الزمن. التقادم في عمر الأصل الثابت اللي هو تقادم الأصل اسمه أوبسوليسين.
يبقى أوبسولوسين ده اللي هو التقادم في عمر الأصل الثابت. أوبسولوسين تقادم العمر الإنتاجي للأصل الثابت، تقادم عمر الأصل الثابت. المؤشر الثالث يا جماعة significant decline in market value. طبعا اللي هو انخفاض القيمة السوقية للأصل الثابت، حصل انخفاض كبير في القيمة السوقية للأصل الثابت في حالة حصول انخفاض كبير في قيمة الأصل الثابت السوقية. هي بتتنطق ممكن significant أو ما بتتنطقش الجي، أحيانا في الأمريكان ما بتتنطقش الجي، فبتتقال على طول significant. أو في الإنجليز اللي هو الإنجليزي طبعا الإنجلاند بتتنطق الجي فبتتقال significant. يعني في ناس تنطقها significant وفي بينطقوها على طول significant من غير نطق الجي. الاتنين صح يا جماعة، واحدة بالإنجليش وواحدة بتبقى بالأمريكان. يبقى معناها اللي هي الانخفاض الكبير في القيمة السوقية. حتى هي قيمة ساين دي مع وحدها يا جماعة معناها علامة، ساين لوحدها يعني علامة أو مؤشر. فهنا معناها significant or decline in market value اللي هي معناها انخفاض في القيمة السوقية للأصل الثابت. poor operating performance يعني معناها ضعف الأداء التشغيلي للأصل الثابت. poor operating performance ضعف الأداء التشغيلي. changes in technology or laws التغيرات التكنولوجية أو القانونية. ممكن جدا يا جماعة يبقى عندنا النهاردة طبعا كمبيوتر أو جهاز حاسب آلي. طبعا في ناس بتبقى دايما بتحتاج الأعلى مستوى في التكنولوجيا طبعا لاستخدام الكمبيوتر ده في تخصصات حساسة جدا. فممكن النهاردة نجيب الجهاز الكمبيوتر يكون سعره عالي جدا لأنه متطور على أحدث طبعا ما يكون، ولكن تاني يوم نبص نلاقي أو بعد فترة بسيطة جدا نبص نلاقي إن ده لا يصلح في التخصص، لأن تاني يوم ظهر جهاز تاني طبعا بتكنولوجيا أعلى كتير جدا. فده بيؤدي إلى انخفاض طبعا كبير جدا في قيمته السوقية أو في قيمة الأصل. فهنا بيحصل طبعا ما يسمى بالإضمحلال. ده بيكون طبعا في حالة التكنولوجيا، طبعا إن كل يوم لما بتكتشف تكنولوجيا أعلى طبعا الموجود النهاردة قيمته بتنخفض كتير جدا. طبعا ما بنتكلمش على اللي مثلا بيستخدم الاكسل او كده، طبعا مش هتفرق كتير، لكن اللي بيحتاج للتخصصات الحساسه او تستخدم التكنولوجيا العاليه ممكن النهارده نكون شاريين جهاز وتطلع بكره او بفتره بسيطه جدا نفس الحاجه بتكنولوجيا اعلى طبعا. وبالتالي ده بيؤدي الى ان الموجود حاليا قيمته يحصل لها طبعا يحدث لها انخفاض كبير جدا. فهنا بيحصل برضو ما يسمى بالإضمحلال. يبقى التغيرات التكنولوجية أو القانونية طبعا. يبقى عندنا المؤشرات بتاعة الإضمحلال الأصل الثابت اللي هي لو حصل تلف أو طبعا الأصل باظ، تلف للأصل الثابت، أو طبعا مع مرور الزمن تقادم العمر للأصل الثابت، انخفضت قيمته السوقية، انخفاض كبير حدث للقيمة السوقية للأصل الثابت، حدث في قيمته السوقية انخفاض كبير، أو حدث طبعا ضعف في الأداء التشغيلي للأصل الثابت. طبعا قلنا زي ما قلنا التغيرات التكنولوجية أو القانونية. يبقى الفيزيكال دامج اللي هي التلف الأصل اللي هو التلف الأصل، والأوبسولوسين اللي هي تقادم العمر للأصل، والسيجنيفيكانت ديكلاين ان ماركت فاليو اللي هو انخفاض كبير في القيمة السوقية للأصل الثابت، والبور اوبريتنج بيرفورمانس اللي هو ضعف الأداء التشغيلي، والتشينجز ان تكنولوجي اور لوز اللي هو التغيرات التكنولوجية أو القانونية. تمام يا جماعة؟
دي مؤشرات اضمحلال الأصل. مثال يا جماعة على كده، مثال عملي على كده. لو إحدى الشركات طبعا كان عندها مخازن، وتعرض أحد المخازن الشركة لتلف جزئي، أو انخفضت حركة التداول البضائع بشكل كبير داخل هذا المخزن، وأصبح المخزن لا يحقق تدفقات نقدية كافية. في هذه الحالة يجب على الشركة اختبار هذا المخزن لمعرفة ما إذا كان قد تعرض لما يسمى بالإضمحلال للإضمحلال أو إضمحلال الأصل الثابت. تمام يا جماعة؟ بيقول لحضرتك application، يعني معناها مثال تطبيقي. If one of the company's warehouses becomes partially damaged، لو إحدى مخازن الشركة تعرضت جزئيا للتلف، تلف جزئي. لو أحد مخازن الشركة تعرض لتلف جزئي. Or if cargo handling activity decreases significantly and the warehouse no longer generate sufficient cash flows. وبيقول لحضرتك أو انخفضت حركة التداول البضائع بشكل كبير، وأصبح المخزن لا يحقق التدفقات النقدية المتوقعة أو الكافية. The company must test the warehouse for impairment. في هذه الحالة بقى يجب على الشركة اختبار هذا المخزن لمعرفة ما إذا كان قد تعرض للإضمحلال. تمام؟ measuring the impairment loss، قياس الإضمحلال، خسارة الإضمحلال. measuring the impairment loss يعني قياس خسارة الإضمحلال. إذا كانت القيمة الدفترية للمخزن اللي قلنا عليه، إذا كانت القيمة الدفترية للمخزن تقدر ب 30 مليون جنيه، وبينما بلغت قيمته القابلة للاسترداد 24 مليون جنيه فقط. هنا يا جماعة يجب الاعتراف بخسارة اضمحلال قدرها 6 مليون جنيه. If the carrying amount of the warehouse is 30 million pounds، إذا كانت القيمة الدفترية أو البوكينج فاليو of the warehouse اللي هي الكارينج اماونت أو البوك فاليو، القيمة الدفترية للوير هاوس is 30 مليون باوندز، 30 مليون جنيه، and the recoverable amount is only 24 million pounds. بينما بلغت القيمة أو كانت القيمة القابلة للاسترداد فقط 24 مليون جنيه. يبقى قيمته الدفترية كانت 30 مليون جنيه، والقيمة القابلة للاسترداد كانت 24 مليون جنيه. The company must recognize an important loss of 6 million pounds. هنا يجب على الشركة الاعتراف بخسارة اضمحلال قدرها 6 مليون جنيه. تمام؟ الاكاونتنج تريتمنت، المعالجة المحاسبية بقى يا جماعة. الاكاونتنج تريتمنت، المعالجة المحاسبية. The impairment loss is recognized immediately in the statement of profit and or loss statement, and the book value of the asset is reduced. الحقيقة يا جماعة يتم الاعتراف بخسارة الاضمحلال فورا في قائمة الأرباح أو الخسائر مع تخفيض القيمة الدفترية للأصل. يبقى the impairment loss is recognized immediately، يعني خسارة الاضمحلال يتم الاعتراف بها فورا، immediately يعني فورا in the statement of profit or loss في قائمة الأرباح أو الخسائر. and the book value of the asset is reduced، ويتم طبعا تخفيض القيمة الدفترية للأصل. تمام يا جماعة؟ اللي هي الكارينج اماونت اللي هي البوك فاليو زي ما قلت لحضراتكم.
الاتنين نفس المعنى، البوكينج فاليو او الكارينج فاليو او الكارينج اماونت هي البوكينج فاليو اللي هي القيمة الدفترية للأصل. يبقى بيتم الاعتراف بخسارة الاضمحلال فورا في قائمة الأرباح أو الخسائر مع تخفيض القيمة الدفترية للأصل. تمام؟ دي الاكاونتنج تريتمنت اوف ذا امبيرمنت لوس. طب يا جماعه، عكس الخساره بتاعه الاضمحلال، لو حصل بقى ايه ان احنا بعد ما الشركه قدرت خساره الاضمحلال، حصل ان مره اخرى طبعا حصل ارتفاع او زياده في القيمه القابله للاسترداد في فتره لاحقه. ايه اللي ممكن يتعمل في هذه الحاله؟ هنشوف المعيار بيقول ايه. بيقول لحضرتك ريفرسال اوف امبيرمنت، يعني معناها لو حصل العكس بعد ذلك، طبعا عكس الاضمحلال. If the recoverable amount increases in a later period، يعني لو حصل ان القيمة القابلة للاسترداد زادت مرة أخرى في فترة لاحقة أو بعد كده فيما بعد، the impairment loss may be reversed. في الحالة دي احنا ممكن نعكس خسارة الاضمحلال، او الشركة تقدر ترد جزء او كل خسارة الاضمحلال مرة اخرى اللي كانت عاملاها خسارة، الشركة ترجع تثبتها تاني ان هي مش خسارة ولا حاجة، سواء كان جزء منها او القيمة الكاملة تقدر الشركة تعملها مرة أخرى، تردها مرة أخرى. وطبعا اللي كانت ثابتة في خسارة، سواء كانت ثابتة طبعا الجزء أو كانت ثابتة الكل، حسب بقى إيه اللي القيمة القابلة للاسترداد دي زادت قد إيه، زاد جزء من قيمة القابلة للاسترداد أو القيمة الكلية لقيمة الأصل، تقدر الشركة إن هي تردها مرة أخرى على قيمة الأصل وترد الخسارة مرة أخرى. تمام يا جماعة؟ يبقى لو إذا ارتفعت القيمة القابلة للاسترداد في فترة لاحقة، يجوز للشركة رد جزء من خسارة الاضمحلال أو كل خسارة، يجوز للشركة رد كل خسارة الاضمحلال طبعا اللي كانت الشركة مقدراها بخسارة اضمحلال، تقدر الشركة تردها مرة أخرى. طبعا if the recoverable amount increases in a later period، لو طبعا ارتفعت القيمة القابلة للاسترداد مرة أخرى في فترة لاحقة، the impairment loss may be reversed، ممكن ان الخسارة بتاعة الاضمحلال نرجع نردها مرة أخرى على الأصل الثابت. وده كله بيتطبق على كل الأصول ما عدا اصل غير ملموس، وهو except for goodwill، ما عدا الشهرة. الشهرة حقيقة يا جماعة لو حصل لها اضمحلال ما ينفعش ان احنا نرد الخسارة مرة اخرى. يبقى الحاجة الوحيدة اللي استثناها هذا المعيار هي الجودويل او الشهرة. تمام؟ مفهوم يا جماعة؟ واضح الكلام؟ ما ينفعش يتعمل لخسارة الاضمحلال ويرجع زيادة مرة أخرى لفترة الاسترداد للشهرة، والشركة ترجع ترد الخسارة مرة أخرى للشهرة. يبقى بيستثنى طبعا اللي هو الأصل غير الملموس اللي هو الشهرة. يبقى إذا ارتفعت القيمة القابلة للاسترداد في فترة لاحقة، يجوز للشركة رد جزء أو كل خسارة الاضمحلال باستثناء الشهرة، باستثناء الشهرة. تمام يا جماعة؟ يبقى if the recoverable amount increases in a later period, the impairment loss may be reversed except for goodwill، ما عدا الشهرة، ما عدا باستثناء الشهرة. تمام يا جماعة؟ برضو مثال عملي مرة أخرى على الجزئية دي، هناخد practical example، مثال عملي. بفرض أن شركة تمتلك مخزنا، وعند انخفاض الطلب على التخزين أصبحت طبعا التدفقات النقدية الناتجة عن هذا المخزن أقل من المتوقع، وبالتالي قدرت الإدارة القيمة القابلة للاسترداد أقل من القيمة الدفترية لهذا المخزن. لذلك طبعا تعترف الشركة بخسارة اضمحلال حتى يظهر المخزن بالقيمة القابلة للاسترداد.
تمام يا جماعة. نقراها بالانجلش كده. suppose the company owns a warehouse أو inventory، يعني بفرض أن الشركة تمتلك مخزن، أو طبعا زي ما قلت لحضراتكم inventory هي warehouse، يعني الشركة تمتلك مخزنا. due to reduced storage demand، يعني نتيجة انخفاض الطلب على التخزين. due to reduced storage demand، يعني نتيجة لانخفاض الطلب على التخزين. the warehouse generates lower cash flows، يعني معناها ده طبعا أدى إلى إن المخزن بقى طبعا بيولد تدفقات نقدية أقل من المقدر لها أو أقل من المتوقع. management estimates، يعني الإدارة قدرت that the recoverable amount، القيمة القابلة للاسترداد is lower than the booking value، القيمة القابلة للاسترداد. الإدارة قدرت إن القيمة القابلة للاسترداد ستكون أقل من القيمة الدفترية. تمام. هنا بقى therefore طبعا the company recognize an important loss to present the inventory أو the warehouse at its recoverable amount. طبعا هنا قررت الإدارة الاعتراف بخسارة اضمحلال لهذا المخزن، طبعا حتى طبعا تظهر فيما بعد في فترة لاحقة لو طبعا حصل العكس والقيمة القابلة للاسترداد لهذا المخزن زادت مرة أخرى وبقت أعلى من القيمة الدفترية. في هذه الحالة الشركة ممكن ترد خسارة الاضمحلال مرة أخرى إلى المخزن. تمام يا جماعة. طبعا كل الكلام ده بيطبق على كافة الأصول ما عدا الشهرة، هي الحاجة الوحيدة المستثناة من طبعا رد خسارة الاضمحلال. مفهوم يا جماعة؟ main requirements of the standard. main requirements of the standard. نيجي بقى دلوقتي يا جماعة لمتطلبات هذا المعيار. ايه هو اللي بيطلبه هذا المعيار، او المعيار ده بيتطلب ايه؟ اي هي متطلبات هذا المعيار؟ بيتطلب ايه من المحاسبين المعيار ده؟ اول حاجة يا جماعة طبعا زي ما شفنا وزي ما فهمنا من المحاضرة ان المعيار دايما بيطلب من المحاسب تقييم مؤشرات الاضمحلال في نهاية كل فترة مالية. لازم الشركة في نهاية كل فترة مالية تقيم مؤشرات اضمحلال الأصل الثابت. دي الحاجة الأولى. الحاجة التانية تحديد القيمة القابلة للاسترداد زي ما قلت لحضراتكم برضو للأصل الثابت. الاعتراف بالحاجة الثالثة الاعتراف بخسارة الاضمحلال فورا. لو حصل خسارة للأصل الثابت، حصلت في خسارة اضمحلال للأصل الثابت، يجب الاعتراف بها فورا immediately، يعني طبعا فورا. وكمان الحاجة الرابعة رد خسارة الاضمحلال عند زوال أسبابها باستثناء الشهرة. وبعدين كمان الحاجة الخامسة الإفصاح عن خسائر الاضمحلال. وبعد كده مستقبلا لو حصل طبعا رد لخسارة الاضمحلال برضو بيتم الإفصاح عن رد هذه الخسارة في القوائم المالية. يبقى نقول مع بعض ال requirements of standard اللي هي متطلبات هذا المعيار. evaluates the impairment indicators at each reporting date. evaluate impairment indicators at each reporting date، يعني الشركة مطالبة بتقييم مؤشرات الاضمحلال في نهاية كل فترة مالية. تقييم مؤشرات الاضمحلال في نهاية كل فترة مالية، مطلوب من الشركة ان هي تعمل تقييم لمؤشرات اضمحلال الأصول في نهاية كل فترة مالية. determine the recoverable amount. determine the recoverable amount. determine the recoverable amount. تحديد القيمة القابلة للاسترداد. نمرة 2 تحديد القيمة القابلة للاسترداد. recognize the impairment losses immediately. تالت حاجة الاعتراف لو في خسارة اضمحلال، يبقى في الحالة دي الاعتراف بخسارة الاضمحلال فورا.
يبقى الحالة الأولى إن الشركة بتقوم بتقييم مؤشرات الاضمحلال في نهاية كل فترة مالية، وبتعمل تحديد للقيمة القابلة للاسترداد، وبعدين بتشوف لو في خسارة اضمحلال بيتم الاعتراف بخسارة الاضمحلال فورا. تمام يا جماعة؟ لو حصل بعد كده ان خسارة الاضمحلال ارتفعت او القيمة القابلة للاسترداد طبعا اترفعت مرة اخرى، او حصلت زيادة في القيمة القابلة للاسترداد فيما بعد، بيبقى reverse the impairment losses، يعني معناها ممكن طبعا نرد قيمة خسارة الاضمحلال if the recoverable amount increases in a later period except goodwill. يعني ممكن يحصل رد لخسارة الاضمحلال عند زوال سبب الاضمحلال ده فيما بعد او فترة لاحقة، ولكن باستثناء زي ما قلت لحضراتكم الشهرة، باستثناء طبعا الشهرة. يبقى بيحصل ممكن رد لخسارة الاضمحلال ده عند زوال سبب الاضمحلال في فترة لاحقة. لو سبب الاضمحلال ده حصل له ان هو خلاص مبقاش موجود طبعا في الفترة لاحقة، ممكن ان الشركة ترد خسارة الاضمحلال دي مرة اخرى، ولكن ده في كل الاصول فيما عدا الشهرة، فيما عدا باستثناء الشهرة. يبقى الشركة بتعمل تقييم لمؤشرات الاضمحلال في نهاية كل فترة مالية، وبتحدد القيمة القابلة للاسترداد للأصل الثابت، ولو لقت فيه خسارة اضمحلال بيتم الاعتراف بها فورا. بعد كده لو حصل ان سبب الاضمحلال ده راح، الشركة بترد خسارة الاضمحلال دي مرة اخرى للأصل، طبعا مع كل الأصول فيما عدا أصل الشهرة، فيما عدا الشهرة باستثناء الشهرة. طبعا بعد كده هو في disclose impairment losses and reversals in the financial statements. طبعا بيحصل إفصاح عن خسائر الاضمحلال وردها في القوائم المالية. أي خسارة اضمحلال طبعا بيتم الشركة بتفصح عنها في قائمة الإيضاحات، ولو حصل رد لخسارة الاضمحلال برضو الشركة يجب أن تفصح عن هذا الرد في خسارة الاضمحلال في قوائم الشركة المالية، وبالتحديد في قائمة الإيضاحات المتممة. يبقى الشركة أول حاجة بتقوم بتقييم مؤشرات الاضمحلال في نهاية كل فترة مالية، وبتحدد القيمة القابلة للاسترداد، ولو ظهر عندها خسارة اضمحلال بتعترف به فورا. وبعد كده لو اسباب الاضمحلال او اسباب خساره الاضمحلال دي في فتره لاحقه طبعا خلاص راحت مبقتش موجوده، بيتم رد خساره الاضمحلال، الا الشهره فقط هي اللي ما ينفعش الرد لخساره الاضمحلال لها مره اخرى. وبرضه بنفصح طبعا يجب الافصاح بقى عن خساره الاضمحلال او رد خساره الاضمحلال في قوائم الشركه الماليه، وتحديدا في قائمه الايضاحات المتممه. تمام يا جماعه؟ نيجي بقى لملخص المعيار. يضمن معيار يعني خلاصة المعيار ده ايه؟ ان المعيار ده بيضمن يضمن معيار اضمحلال الاصول ان تظهر اصول الشركة طبعا بقيمة لا تزيد على قيمتها القابلة للاسترداد، وده طبعا بيعزز مصداقية وشفافية وعدالة القوائم المالية للشركة. تمام يا جماعة؟ يبقى السمري أو الملخص في الآخر أو خلاصة هذا المعيار الدولي السمري بتاعه إن the impairment standard ensures that the assets، يعني المعيار بتاع اضمحلال الأصول، المعيار اضمحلال الأصول ensures يعني طبعا بيضمن that the assets of the company، إن أصول الشركة are reported at no more than، إن هي طبعا طبعا تم تسجيلها أو إن هي ظهرت طبعا في قوائم وتقارير الشركة at no more than their recoverable amount، إن هي طبعا موجودة وظهرت في
قوائم الشركة بقيمة في قوائم الشركة بقيمة لا تزيد على قيمتها القابلة للاسترداد. are reported at no more than their recoverable amount، إن هي ما تأيدتش أو ما ظهرتش بقيمة تزيد عن قيمتها القابلة للاسترداد. هذا improves، هذا يزيد أو يحسن the reliability، يعني معناها اللي هي الجدية أو المصداقية، والترانسبيرنسي اللي هي الشفافية. خدناه قبل كده في معايير المحاسبة، معيار الترانسبيرنسي اللي هو معيار الشفافية. and fairness of the financial statements، وكمان العدالة في القوائم المالية للشركة.